الكحلين او العزاوه، الافارقة ذوي البشرة السوداء، بغيو يستعمروا افريقيا كامله، المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، مصر في خطر كبير. وكيقولوا انهم بغاو يخرجوا العرق الابيض اللي هما حنا من افريقيا، وبغاو يستحوذوا على افريقيا كاملة ليهم. هذا ال plan داير boom فيسبوك وانستغرام وتويتر، وبزاف تاع الناس ما فهموش ال plan. هذا الفيديو اللي كملت حتى الاخر غتخرج فاهم ال plan ديال بصح. السلام عليكم، معكم ياسين مزكي، فيديو جديد. الا كنتي اول مرة غتشوفني ما تنساش دير واحد like، commentaire و partager الفيديو، ضروري حتى هذا الموضوع مهم اللي كيخص افريقيا كامله. ودابا اول حاجة نديرو شربات الماء ونبداو على بركة الله. اول حاجة غنشرح لكم تعريف الحركات l'afrocentrique شنو هي باش تفهموا plan. تعريف الحركة انها حركة عنصرية عالمية تتمحور حول التعصب العرقي مع العرق الزنجي، وخاصة للونه الاسود، ومن اهم اهدافها القضاء على العرق الابيض في افريقيا، في الشمال وجنوب افريقيا على وجه الخصوص، خاصة البربر اللي هو بحالي انا بربري شلح ولد اكادير، الناطقون بالعربية، والافريكانز اي الاوروبيين في جنوب افريقيا. ويروجون للحجة القائلة بان الحضارة المصرية القديمة والحضارة المغربية وايضا الحضارات القرطاجيه كانت حضارة زنجيه، بحجة ان اول سكان شمال افريقيا الاصليون هم من الزنوج، من السود على حد تعبيرهم. donc الحاجة اللي بغاو يوصلوا ليها ان الناس الاولين تاع افريقيا كان الاصل تاعهم كحلين، ولكن هذه القضية ديال مصر والدول الاخرين حاجة اخرى غندوي عليها في الاخر الفيديو اللي هما فات الحدود. دابا في الاول غنبدا لكم غير في المغرب داكشي الواقع، من بعد ندوزو للدول الاخرين اللي هما الجيران ديالنا، الجزائر، تونس، مصر، ليبيا في دقه واحدة. قبل ما نوريكم الافارقة شنو كيقولوا على المغرب، غنخليكم من واحد ال troll اللي كيشرح الواقع. قال لك 2023 شارع مامادو ولاد زيان سابقا، كما كتشوفوا الشارع ردوه بحال شي حي افريقي، والناس كاملين كيتشكاو من داك الشارع، الخنز ديال داكشي حاشا كلهم كيديروا، الخنز ديال الماكلة، الغواط، الموسيقى، السرقة، التحرش، بزاف ديال الحاجات كنا كنديرو فيهم الخير، كندخلوهم باش يخدموا باش يتعاونوا مع دوائر الزمان. ساعة دابا بيقلبوا علينا. كما كتشوفوا التصاور ديال الدرب هنا اولا الشارع كيولى حالته حاله. حط لكم هنا فيديو ديال واحد افريقي كيدوي بطريقة تعصبيه على هادشي اللي بيديروا. المشكل انه هو كاين في المغرب وكيدوي على المغرب بالشر، ما فهمتش انا واش ما كيمرقوش واش. الفيديو هنا. Comprenez que la Mauritanie est noire, la Tunisie est noire, le Maroc est noir, la Libye est noire. Nous appelons notre peuple à la reconquête territoriale. Ok. Ces gens-là ne sont pas des Africains. Parce que l'Afrique, c'est le continent de la race noire. Personne. Demain seulement, là, le Maroc sera pour les Africains. Soyez conscients. Demain, là, c'est nous, on va diriger le Maroc ici. C'est Dieu qui va faire cela. Ils sont dans nos sols. L'Afrique a toujours été que noire. S'ils ne veulent pas rester dans nos sols, ils n'ont qu'à retourner chez eux là-bas, chez leurs aïeux là-bas, en Arabie Saoudite. Parce que là-bas, là, en Afrique, là, que ça leur plaise ou pas, là, c'est le sol de nos ancêtres. كيديروا بواحد الطريقة اللي هي تعصب بحال اللي قلتي، هادشي ما دايروش الضحك، واخدين بامر جدية كما واخدين حنا قضية الصحراء المغربية بجدية. دابا واخدين هادشي بجدية ان الافريقية تاعهم. وحتى هاد الحركة هادي ماشي هي حركة عادية، راه كيوجدوا ليها 100 عام القدام هادي، وعندهم داعمين في امريكا، عندهم مؤسسات كيمولوهم كبار، بحال قلتي واخدين الامر بجدية كبيرة بزاف. غنخليكم على الفيديو هنا اللي كيدوي على القضية بالشرح باش تفهموا ال plan. بالنسبة للناس اللي ما عارفاش، سيروا بحثوا واحد شويه، راه كاين واحد الحركة افريقية كتامن على ان افريقيا للافارقه، وراه بدات هم عندهم ادارة ديالهم في امريكان، وكيامنوا على ان افريقيا ما خصش يكون فيها العرب كاع، وبداو واحد المخطط طويل وخدامين عليه على واحد المدة ديال 100 عام، انهم بغاو يستعمروا شمال افريقيا ويجريو على العرب منها. المخطط بدا، راه بداو كيستعمروا المغرب غير بالفن، بداو كيستعمروا الجزائر، تخلطوا وزادوا اللي شجعوهم هما الحكام ديالنا، حتى هما داخلين في اللعبة. هذه المسالة هذه انتبهوا لها وسيروا بحثوا عليها شوية، قسما بالله الا كاين مخطط وكاين حركة افريقية معروفة ومدعومه، وكاين عندها داعمين حتى في الولايات المتحدة الامريكية اللي خدامه على هذا ال programme هذا، بداوه وغادي يكملوه. كما كتشوفوا هذا شرح ال plan ديال بصح. والمشكل انهم عندهم خطط ديالهم باش كيدخلوا. في الاول كانوا كيدخلوا بحال انهم فقيرين ما عندهم والو باش يخدموا، حتى ترسخوا مزيان. دابا بيديروا عندهم مخطط واحد اخر. اشنو هو؟ شفتوا في هاد التصويره دابا تا نخلي لكم هنا، ان كل مثلا افريقي دخل كيتزوج مغربية، وملي افريقي كيتزوج مغربية مثلا كحل كيتزوج بيض كيولدوا قهوي مثلا. داك القهوي ما غيتزوجش مثلا شي مغربية، غيتزوج بنت بلادو كحلة. واخا هذه كلمة ما خصنيش نقولها باش ما نكونش عنصري، ولكن باش تفهموني. ملي غتزوج مثلا قهوي مع كحل اشنو غيولدوا؟ ما غيولدوش ثاني قهوي، غيولدوا كحل، كحل نيت نيت، donc غيولدوا افريقي. ولا هاد الشيء هذا بدا كيكثر في المغرب. الى غير مثلا كانوا خمسة د العائلات وكل عائلة خرجت كحل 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 كحل، الكحل الاول تجوج مع كحل الثاني، كحل الثاني ولدو كحل، دار كحل تجوج مع مغربي، مغربي مع كحل قهوي، قهوي كحل. بهذه الطريقة هذه يقدر المغرب يولي كله كحل. وهذه الطريقة اللي بغاو يخدموا بها انهم يبداو يتزوجوا، وراه القضية بدات كما كتشوفوا بزاف تاع الافارقة كيتزوجوا مغربيات. donc ولاد بلادي سير تزوجوا، شدوا بنات بلادكم، هادشي راه غادي في خطر. وهادو كاع مشاو بعيد. غنخليكم واحد التصوره هنا كيقولوا ان الزليج والقفطان المغربي ديالهم، ها هما قال لك هنا African قفطان، بحال هذيك افريقيا ديال القفطان، تلفت كاع في الهضرة ديالهم هما. شوف دابا انت هنا ثاني حاجة، هما قال لك هنا الزليج ديالهم حتى هو. يلا متفقين مع الجزائريين كيقول لك الزليج ديالنا الزليج ديالنا، جاو دابا الافريقيين، واخا حنا الافريقيين ولكن هما راكم عارفين بما نقول ديك الكلمة ثاني. ها هما الثاني قال لك هنا a fake Moroccan sent me this pic، زعما بحال هاد المغربيات اللي هما بيضين ماشي مغربيات fake، كتلقى زعما قال لك زعما راه هما Spanish ولا فرنساوي. انا دابا بيض وجد جد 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 جدي بيض ومغربي، donc شنو ما كاين لا فرنسي لا Spanish في الامر، اسبانيا زعما. وهاد التصوير ثاني هنا قال لك a real Moroccan woman preparing couscous، زعما بحال هاد المراة كحلة كتصير في زعما راه المراة هادي اصل تاعها افريقي حيت هي كحلة. هادو راه جهلوا بيردو سكسو زليج قفطان بيردو كلشي ديالهم. دابا غنجيو للامر اللي قلت لكم ديال المصريين وديال الجزائريين. شوف واحد فيكم خاصو les followers ديال انستغرام او ال like او ال view يصيفط message هاد النمرة طلع ليه هنا كما كتشوفوا، وغادي نجاوبو انا شخصيا، ما يجاوبو حتى حتى نجاوبو انا، وغنصيفط لك les followers اللي بغيتي او ال like، الثمن جد جد مناسب. في اول post ديال المصريين قال لك we are not saying that all black people are directly linked to ancient Egypt، we are saying that the ancient Egypt were black. بحال قلتي ذاك قال لك بان المصريين القدامى الفراعنة اصل تاعهم كحلين، وهاد القضية درت boom ديال بصح كيبدا يلوحوا التصاور ديال داك توت عنخ امون دوك اللي كيعبدوا بحال هادو اللي كتشوفوا هنا، دوك الاصنام اللون تاعهم كحلين، ولكن هما اللون تاعهم كحلين غير حتى التربة باش تصيبو كحلة، هما يقول لك لا الاصل تاعهم اللي ملي تولدوا كحلين، donc هما من العرق تاعنا، donc مصر ديالنا. نخليكم هنا بزاف تاع التصاور باش تشوفوهم. او قال لك هذا same color كما كتشوفوا نفس اللون. هذا قال لك my ancestor بحال قلتي الولي ديالو، وقيلا بحال هكاك في l'anglais كتعني. واحد التصويره واحدة اخرى هنا، هاد الثاني تصويره قال لك اما راه اصل تاعهم كحلين. كيلوحوا بزاف تاع الطرولات كما كتشوفوا. ها troll واحد اخر اللي قلت لكم ديال الافارقة كيتزوج بيض كما شتي، افريقي تزوج بيض وهي غادي بحال هكاك. ها ثاني هنا افريقي وحاطين فيها الراية الجزائري، زعما قال لك native Algerian woman، زعما حتى الجزائر ردوا افريقيا، هذيك بعدا خذها ماشي مشكل. الصورة فاش كاين الخطر ديال بصح قال لك it all come from Africa don't let them fool you، زعما قال لك ان الدين والصلاة جات من افريقيا. فهموا الصلاة دابا نتوما، زعما كيوروك داك ديال المصريين هذا زعما جالس كيسجد، زعما راه حتى حنا كنصلوا بحال بغيت نقول شي كلمة ولكن خفت نصدق مخسر شي حاجة ولا. المهم راه الله يهدي ما خلق وحق الله، الله يهدي ما خلق. شنو بقى هنا؟ شنو بقى هنا؟ شنو بقى هنا؟ بقاو الفيديوهات اللي داروا boom ديال بصح في تيك توك كما كتشوفوا، نخليها لكم هنا. ديال الجزائريين بزاف راكبين، بين نقول الافريقيين راكبين في كاميوات وغادي يجي اسلحة هذه العتلات في الحدود الليبية وحتى الحدود الجزائرية. بزاف بزاف ديال الفيديوهات زعما بحال قلتي افريقيين. اما كما كتشوفوا الفيديو هنا، الفيديو الاخر حتى هو نحطو لكم هنا. شوف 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 شوف. وحتى تونس راه بزاف اكبر دولة حاليا حتى الافارقة هي تونس. ها هما تونس قال لك هنا احتفالات افارقه في تونس العاصمة بعد تغيير اسم حي الخضراء الى جمهورية اغوغو. كما كتشوفوا تونس راه قضاو عليها تاع بصح هكا الافارقة في تونس وحتى ليبيا في الحدود ديالها. قال لك انا كجزائري مع قيس سعيد على الافارقة ان يذهبوا الى الدول التي تنهب ثرواتهم مثل الدول الغربية. تونس لا تنهب ثروات افريقيا ونتمنى طرد كل شخص مخالف للقانون. بحال قلتي زعما ديك الافريقيين خص يمشيو للدول اللي شفرات لهم الثروات، مع افريقيا فيها الثروات بزاف في الارض تاعها، والدول الاوروبية كانت كتستغل الافريقيين وكتاخذ لهم الثروات ديالهم. donc خص الافارقة يمشيو عند الناس اللي شفروهم ماشي حنا زعما. donc كما شفتوا الموضوع راه بجدية تاع بصح. هذا هو الموضوع اللي دار boom تاع بصح. هانتوما فهمتوه انهم بغيو يدخلوا بواحد السياسة تاع هذا يتزوج هذا، هذا يتزوج هذا، يتلاقاو يولدوا باش افريقيا كاملة تولي كحلة. شي حاجة اللي خطيرة بزاف بزاف بزاف. كنتمنى لكم تكونوا فهمتوا في الفيديو. ديروا شي like، شي commentaire، سباميو les commentaires، مثلا كتبوا قلوباكم ولا طاقوا صحابكم باش شوية الفيديو يطلع، وبارطاجيو اي واحد يدير شوية بعض ال partage 5، حيت راه ال page مازال شوية باش يطلع شوية الفيديو. وحاجه اخرى، اي واحد فيكم خاصو les followers ديال انستغرام او ال like او ال view يصيفط message هاد النمرة اللي طلع عليه هنا كما كتشوفوا، وغادي نجاوبو انا شخصيا، ما يجاوبو حتى حد، غنجاوبو انا وغنصيفط لك les followers اللي بغيتي او ال like، ثمن جد جد مناسب. وهذا ما كان. اخر حاجة نقول لكم، موتور بنصوروا فيديو كيخرج موتور. هذا انستغرام ديالي كما كتشوفوا هنا، دخلوا تابعوني فيه. هذا يوتيوب ديالي، وهذه page فيسبوك ديالي اللي واقيلا نتوما كتشوفوا فيديو فيسبوك. هذا ما كان. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا، ولا عندكم اي موضوع باغيين ندوي فيه الفيديو الجاي خليو لي commentaire. وهذا رابع فيديو لي فيسبوك، كنتمنى انكم يعجبكم الديكور. قول اش من ديكور ندير الفيديو الجاي، الا عجبكم هاد الديكور ولا لا، عطونا اي اقتراح. وهذا الشيء اللي كان، تهلاو فراسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. bye.